بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يا جماعة أنا هسألكوا سؤال، هو تجويد القرآن وتعليمه فرض على كل مسلم ولا لأ؟ فرض طبعا، يعني فرض على كل مسلم ومسلمة إنهم يتعلموا تجويد القرآن. يعني ربنا بيقول في القرآن في سورة المزمل: ورتل القرآن ترتيلا. وبعدين علماء القرآن بيقولوا إيه؟ ومن لم يتعلم تجويد القرآن فهو آثم، عليه ذنب. أعتقد يا جماعة إن الناس دلوقتي بتتعلم إنجليزي وفرنساوي وكمبيوتر وجاي عند القرآن وما اتعلمهوش، فده معناه إيه؟ طب يعني لو الناس دي لو ماتت هيقابلوا ربنا إزاي؟ يعني لو واحد عنده 40 سنة 30 سنة 20 سنة ولسه ما اتعلمش هيقول لربنا إيه؟ لو هو اتعلم كل حاجة في الدنيا وجينا عند القرآن وما اتعلمناهوش، دي مشكلة. فأنا يا جماعة في الفيديو دوت أنا هشرح فيه يعني تجويد القرآن، وطبعا بنسبة يعني لو طبقته إن شاء الله بنسبة 70% تبقى اتعلمت تجويد القرآن. فأنا عاوزك تحمل الفيديو ده عندك وتنزله بحيث أنت تتابع معاه وتطبقه، وإن شاء الله في خلال أسبوعين بإذن الله تكون اتعلمت التجويد. فأنا هبدأ دلوقتي الحكم الأولاني وربنا يعيننا. انا دلوقتي يا جماعه هبدا في شرح اول حكم. بصوا يا جماعه، اي ميم واي نون في القران كله، اي نون واي ميم في القران كله يجي عليهم شده نقف عليهم حركتين. يعني ايه نقف عليهم حركتين؟ يعني يوم يكون الناس، مش يوم يكون الناس، لا، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. مثلا فأما مش فأما، لا، فأما ليه؟ لأن الميم جه عليها ايه؟ شدة من فوق. مثلا ثم كلا سوف تعلمون، الميم جه عليها ايه؟ شد، يبقى نقف عليه حركتين. ثم كلا، هنا لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. يبقى أي ميم وأي نون في القرآن كله يكون عليهم شدة نقف عليهم ايه؟ حركتين. خلاص زي ما انتوا شفتوا كده يا جماعة في الحكم الأولاني، إن زي ما اتفقنا إن أي ميم وأي نون يكون عليهم علامة الشدة هنقف عليه حركتين. يعني هوريكم بقي عشان انتوا كمان تشوفوا. يعني مثلا يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، فأما من فأما مثلا قل أعوذ برب الناس ملك الناس، مثلا عما يتساءلون. الحكم التاني يا جماعة هو حكم المد. بصوا يا جماعة، أي مد هيقابلنا في القرآن، أي مد، ودي علامة المد أهي، أي مد هيقابلنا في القرآن كله هنمده 4 حركات. يعني إيه 4 حركات؟ يعني قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. يبقى أي مد هيجي في القرآن كله يكون نمده 4 حركات. وفي بس في حكم تاني في المد كده عايز أقوله لكم يا جماعة، هو سهل أوي برضو. بصوا يا جماعة، فإذا جاءت، يبقى الجيم أدي أهو المد أهو هنمده 4 حركات. فإذا جاءت الطاء، بصوا بقى يا جماعة، هو ده الحكم اللي عايز أقوله لكم. أي مد يقابلنا الحرف اللي بعديه يكون عليه شدة هنمده 6 مش 4. أي مد هيقابلنا الحرف اللي بعديه يكون عليه شدة هنمده 6 حركات. يبقى فإذا جاءت الطامة الكبرى. زي ما وضحت لكم يا جماعة في الحكم التاني إن أي مد هيقابلنا هنمده 4 حركات، ما عدا المد اللي هيكون بعديه الحرف يكون عليه شدة 6. وهوريكم بقى عشان تعرفوا ازاي. يعني مثلا قل يا، اهو يا جماعة، قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا، خلاص. فإذا جاءت الصاخة
جماعة أنا إيه وريتكم إزاي المد. الحكم الثالث، الحكم الثالث في سورة العاديات. بصوا يا جماعة، أي قاف وأي طه وأي ب وأي جيم وأي دال، والعلماء اختصروها في كلمة اللي هي قطب جد. قطب جد. أي قاف وأي طه وأي ب وأي جيم وأي دال يكون عليهم علامة السكون. السكون اللي هي علامة الدال الصغيرة دي يا جماعة أهي، الدال عليها سكون، القاف عليها سكون، الطه عليها سكون. الحروف دي بقى اللي هي قطب جد، قاف وطه وب وجيم ودال، يجوا عليهم علامة السكون أو يأتوا في نهاية الآيات، أو الحروف دي تيجي في نهاية الآيات أهو، نعمل إيه؟ نقلقلها. يعني إيه نقلقلها؟ بالطريقة ديت: والعاديات ضبحا، مش ضبحا لا، والعاديات ضبحا فالموريات قدحا، الدال عليها سكون، فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا، مش فوسطنا لا، فوسطن به جمعا. مثلا جنات عدن تجري من، خلاص يا جماعة يبقى ايه اهي عند السكون جت، وتيجي في نهاية الآيات. عشان اوضح لكم برضو اسهل، سورة الفلق اهي: قل اعوذ برب الفلق، القاف دي من حروف ايه؟ قطب جد، يبقى نقلقلها: قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر